السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع سهل وبسيط جدا للمبتدئات وكمان للمحترفات لعمل شال مستطيل. ممكن نكون منه مفرش للسرير، مفرش للسفرة، ممكن تعملي منه بلوزة أو كارديجان أو شنطة أو أي حاجة حابة إن انت تكونيها من مربعات. ممكن كمان نكون منه ستارة بيكون في منتهى الجمال والروعة، خصوصا إن احنا في موسم الصيف وهو يعني مربع تحس إن هو مفرغ شوية مع استخدام الخيوط القطن. اتمنى فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا زي ما قلنا في البدايه احنا بنطبق معاه بالخيوط القطنيه. لو هتستخدميه في الصيف بتستخدميه في الشتاء بتطبقي بالخيوط الصوف. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمكه مع ابره رقم 3.5 ملم او ما يعادل 3.5 ملم من الابر السيليكون او الابر الالومنيوم. طيب نقدر نشتغل وحداتنا كلها بلون واحد. ممكن تشتغلي الوحدات بمجموعة من الألوان، ممكن تشتغلي بخيوط شمجام ملونة زي ما انت حابة. وإن شاء الله واحنا بنشرح السطر الأخير هنبتدي نشبك ونشوف طريقة التشبيك مع بعض. أول حاجة ببتدي أعملها هي عبارة عن 10 سلسلة. بسيب مسافة بسيطة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأسحب منها طرف الخيط، بشد بقفل عقدة البداية علشان أكون سلسلة. بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط بخرج منها كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 سلسلة. وزي ما احنا شايفين سنتر أو مركز الدائرة بيكون واسع شوية علشان خاطر يكون فيه فراغات. حابة ان انت تضيقي قللي على عدد السلاسل. حابة تشتغلي الدائرة السحرية مفيش أي مشكلة. فأول سلسلة اشتغلتها بدخل في الفرونت لوب الحلقة الأمامية، أسحب الخيط وأخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على إبرة بغرزة منزلقة. السلاسل بتاعتنا كونت الدائرة وخيط البداية في خلف السلاسل ابتدي أكون عليه الشغل بتاعي. في البداية ببتدي أكون 20 غرزة عمود بلفة داخل الفراغ بتاعي. أول حاجة ببتدي أعملها هي 10 سلسلة. 1 2 3. أول 3 سلاسل منهم عمود بلفة، وبعد كده 1 2 3 4 5 6 7 بعتبرهم مسافة ما بين المكان ده والمكان اللي هروح أشتغل فيه. وألف الخيط على الإبرة. معانا حلقة ولفيت لفة بقوا 2 على الإبرة. بدخل فراغي بقى، اسحب الخيط واخرج معاكي كده 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هسحب الخيط واخرج منهم. بكده بكون كونت عمود بلفة. زي ما قلنا مع بعض ال10 سلاسل عبارة عن اول 3 سلاسل عمود والمسافة اللي هي 7 سلسلة دول ما بين العمود ده والعمود اللي بعده. ده كده اول عمود كونته. هكون كمان 4 بعد منه بحيث ان كل مجموعة يكون فيها 5 عمود بلفة. تاني بكرر العمود بلفة بيكون ازاي. بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معاكي حلقتين. ادخلي فراغك، اسحبي الخيط واخرجي معاكي 3 حلقات. اسحبي من حلقتين يتبقوا 2، اسحبي من حلقتين كده خلاص خلص العمود. كده 1 2 3 4 5. في العمود رقم 5 ابتدي ارتفعي 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. هرجع الف الخيط واشتغل 5 عمود، 7 سلسلة 5 عمود 7 سلسلة. وفي الاخر خالص بيكون اخر مجموعة عندي فيها 4 عمود بلف. يبقى انا كده عندي 5 عمود 7 سلسلة، 5 عمود كمان 7 سلسلة، 5 عمود تالت مرة 7 سلسلة، 4 عمود بلفة بحيث يتكون معايا 4 مجموعات وفي النهاية بيكون معايا 20 عمود بلفة. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. اخر حاجة اشتغلتها كانت 4 عمود بلفة لان احنا مع بعض اشتغلنا 10 سلسلة، 5 عمود 7 سلسلة، 5 عمود 7 سلسلة، 5 عمود 7 سلسلة، 4 عمود بلفة. طب ليه ما اشتغلتش 5؟ لاني اول 3 سلاسل في تالت سلسلة ببتدي اقفل بغرزة منزلقة بتكون هي كانت اول عمود بلفة موجود معي. زي ما احنا شايفين كده بقى معانا خلاص 4 مجموعات، كل مجموعة فيها 5 غرزة عمود بلفة. محتاجة طبعا انا هعد بقى من السلاسل امشي عليهم بمنزلقة سليب ستيتش. بمشي على الحلقة الخلفية كده 1 2 3. وهاجي بقى هنا من المكان دوت ابتدي ارتفع حتى كمان نمشي لغاية رقم 4 عشان هي تكون في مركز او سنتر السلاسل، منتصف السلاسل. هرتفع 1 2 3 سلسلة واعتبرهم عمود بلفة. وكمان في نفس الفراغ بشتغل عمودين 3 سلاسل 3 عمود بلفة بحيث يكون كل مجموعة في كل زاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. ده كده اول عمود. 2 من تحت السلاسل مباشرة. تالت
1 2 3 3 سلسلة كمان، 1 2 3 وكمان مرة في نفس الزاوية 3 عمود بلف، 1 2 3. طيب يا رندا هنروح نشتغل في الزاوية، بناخد سلاسل ما بين كل زاوية وزاوية، باخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5، وارجع الف الخيط على الابرة، بعد 1 2 3 وفي السلسلة رقم 4 ببتدي ادخل اكون 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود 5 سلسلة، واكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين السطر التاني فوق كل زاوية كنت بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، فوق ال5 عمود بشتغل 5 سلسلة، يعني ما كنتش بشتغل نهائي على الأعمدة. في تالت سلسلة ارتفاع ابتدي ادخل واقفل بغرزة منزلق. طيب السطر اللي جاي بيكون يعني بصوا هو المربع كله سهل جدا وبسيط وخطواته يعني مميزة بسهولتها. ابتدي فوق اول عمود برتفع 3 سلسلة واعتبرهم عمود بلفة، 1 2 3، والعمود اللي بعده فوقيه عمود، يعني كل عمود بيقابلني بشتغل فوقيه عمود بلفة زي كده، 1 واللي بعده 1 يبقوا 3. فوق ال3 اللي تحت اشتغلت 3 زيهم بالظبط. فوق 3 سلاسل الزاوية تاني هرجع اكون 3 عمود بلفة، 3 سلسلة 3 عمود بلفة، 1 2 3 3 سلسلة، 1 2 3 كمان مرة في نفس الفراغ، دخلي بس اعمدتك شوية، 1 2 3. انا بفضل استخدم دلوقتي بشتغل على الفراغ كله، الثلاث سلاسل كلهم، حابة تشتغلي على السلسلة اللي في المنتصف بس مفيش اي مشكلة، وارجع على التلاتة عمود 3 عمود زيهم بالظبط، يبقى في الزاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وفوق كل عمود بيقابلني بشتغل عمود بلفة زيه بالظبط كده، 2 3. طيب يا رندا وصلنا للمكان اللي فيه 5 سلسلة، هنعمل فيه ايه؟ هشتغل سلسلتين، 1 2، ولو حابين تخلوهم 3 سلاسل مفيش اي مشكلة، بعد 1 2 بسيب سلسلتين واروح لسلسلة رقم 3، الحلقة الامامية برفعها كده وبعد كده بنزلها تحت الابرة، وارفع الحلقة الخلفية ومطبق على الابرة، اسحب الخيط واخرج من تحتهم، معايا كده على الابرة حلقتين الاساسية واللي سحبتها، اسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، تاني ارجع ارتفع سلسلتين، 1 2، وزي ما قلت لكم سلسلتين او 3، لو حابه ان المكان ده يكون اوسع شويه بتزودي سلسله، وارجع تاني اشتغل عمود عمود عمود، وفي الزاويه بشتغل 3 عمود 3 سلسله 3 عمود، وعمود عمود عمود، سلسلتين حشو في المنتصف، سلسلتين، وبكرر نفس الزاويه اللي احنا عملناها مع بعض بكررها كمان 3 مرات بحيث يكون معايا 4 جوانب بنفس الطريقه، وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في نهايه السطر بعد طبعا ما خلصت غرزه الحشو، سلسلتين بعدها ببتدي في اول عمود في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة، زي ما اشتغلنا السطر اللي فات، فوق كل عمود عمود بردك برجع اكرر تاني فوق كل عمود عمود 3 سلاسل واعتبرها اول عمود، بعد كده تاني عمود اهو 3 4 5 6، فوق كل عمود عمود من الستة، والمجموعة المرة دي هتكون 9 غرزة عمود. ليه؟ لاني بشتغل تاني في الزاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلف، 1 2 3، اصبح ال3 دول هيتضموا لل6 يبقوا 9، وبعد كده 1 2 3 سلسلة فيصل ما بينهم للزاوية، وارجع تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 2 3، وترجعوا تاني يا بنات نشتغل على كل عمود من ال6 اللي جايين عمود لفة زي 1 اللي هو رقم 4 5 6 7 8 9. يبقى احنا كده المكان طبعا بتاع الزاوية مفيهوش اي مشكلة ولا اي اختلاف، فوق كل عمود عمود بما فيهم طبعا 3 سلاسل ارتفاع، في الزاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وهكذا من الجهة دي كمان، فوق السلسلتين حشو سلسلتين برجع تاني 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وارجع اكرر بنفس الطريقة على الاربع زوايا اللي انا هشتغل بقية الاربع زوايا زي ما اشتغلت الزاوية الاولى بالظبط. هكمل وارجع لكم نكمل السطر الاخير ونبتدي نشبك مع بعض.
رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي هو السطر الاخير، وتعالوا نبتدي كمان نشبك مع بعض. بقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع من العمود الاول، وبكرر تاني ان انا بشتغل فوق كل عمود عمود بما فيهم طبعا 1 2 3 سلسلة، بعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي. هنا بعتبر بقى عد 1، العمود التاني بشتغل عليه 2 3 4 5 6. اشتغل 3 سلسلة، او تشتغليهم بشكل غرزة البيكوت، يعني تشتغليهم 3 سلسلة بدون ما تقفليهم، ده يعني اختياري. انا بفضل اشتغلهم بشكل غرزة البيكوت مقفولة بمنزلقة، لكن انتوا لو مش حابين تقفلوها مفيش اي مشكلة. برتفع 1 2 3. لو مش هتقفليها روحي على طول اشتغلي العمود اللي بعده، لف الخيط واشتغلي اللي بعده، لكن لو هتقفليها سيبي الثلاث سلاسل وارجعي للعمود الاخير اللي اشتغلتيه. ادخلي في الحلقة الامامية الفرونت لوب، والحلقة اللي خلفها في جسم العمود، اسحبي الخيط واخرجي منها، ومن الحلقة الموجودة عندك على الابرة تدينا فستونة كده جميلة من فوق بس من غير ما تكون مفتوحة. هرجع تاني اكون 1 2 3، والزاوية 3 عمود بلفة كمان، يبقى كده ده رقم 4، اول واحد من الزاوية 5 6. يبقى اشتغلت في الزاوية 3 عمود بلفة زي ما كنت بشتغل تحت، بس تحت كنت بشتغل 3 سلسلة. هنا بقى هعملهم يا اما زي ما قلنا مع بعض، حددي موقفك من البداية، يا تقفليهم زي ما انا قفلت يا تسيبيهم مفتوحين زي ما انت عاوزة. 3 سلسلة وهنبتدي نشبك. طيب هرتفع سلسلة من التلاتة، تمام يا بنات. بجيب الوحدة المقابلة ليا، خيطي بيكون لفوق والوحدة باجي من تحتها من الخلف. ده مكان الزاوية في غرزة البيكوت اللي انا عاملاها الناحية الجهة التانية. بدخل من تحت السلاسل التلاتة، اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة الموجودة عندي على الابرة كده بكون كأني اشتغلت سلسلة رقم 2، واشتغل كمان سلسلة، يبقى كده رقم 3. هقفلهم بغرزة منزلقة في اول عمود موجود عندي، او عفوا اخر عمود موجود اشتغلته، وارجع تاني اكون اول 3 عمود من بقية يعني اول 3 عمود من المجموعة اللي على اليسار، واخر 3 عمود في الزاوية نفسها. 1 2 3. يبقى التلاتة دول هما بقية الزاوية، لكن هما اولهم او اول واحد فيهم هو بداية المجموعة اللي عندي هنا. بعد 1 2 3 4 5 6. طبعا العدد بيفرق معايا عشان اعرف اماكن التشبيك. لو انا بشتغل الوحدة الاولى بشتغل 3 سلاسل واقفلهم، لو بعد كده ببتدي اشبك في الوحدات بشتغل سلسلة واحدة من التلاتة عفوا. مكان البيكوت اللي وراها على طول اهي، بنزل من تحت السلاسل، اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة واشتغل سلسلة، وارجع لوحدتي في العمود الاخير اللي اشتغلته، بقفل غرزة البيكوت بمنزلقة، وارجع اشتغل 6 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. مكان السلاسل الخمسة برجع اكرر تاني سلسلتين، 1 2، ممكن نخليهم 3 يا بنات اهو 3، 1 2 سلسلة بسيبهم واروح لسلسلة رقم 3 واشغل غرزة حشو. 3 سلسلة او 2 1 2 3. انا بوريكم يعني ان هي مش بتفرق كتير غير انها بس تدينا راحة شوية في الشغل. وارجع اشتغل على الاعمدة اعمدة، بس نعد بقى واحنا ماشيين. 1 2 3 4 5 6. في رقم 6 اشتغل سلسلة. هجيب بقى الوحدة اللي بشبك فيها في الخلف اهي، مكان غرزة البيكوت، بنزل من تحتها اسحب بمنزلق بسلسلة كده، يعني كأني بعمل منزلقة، واشتغل سلسلة وارجع اقفلها كغرزة بيكوت، وارجع اشتغل 6 عمود بلف. 3 بنشتغلهم فوق الاعمدة اهم، 1 2 3، و3 بيكونوا داخل ال3 سلاسل بتوع الزاوية وبيكملوا لي ال6. يبقى كده 4 5 6. اخر مكان هشبك فيه سلسلة، بروح للزاوية المقابلة ليا، بسحب الخيط واخرج من تحتها، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة سلسلة، نقفل بغرزة منزلقة. 3 عمود بقية الزاوية، 1
2 3 وارجع 3 عمود بلفة من اللي جايين وراهم كده، 4 5 6 بيكوت، 1 2 3. انا هنا مش هشبك، لو جنب مني واحدة هشبك فيها زي ما احنا شبكنا بالظبط. نقفل بمنزلقة واكمل ال6 عمود و3 سلسلة حشو و3 سلسلة، نكمل المجموعة. بيكون طبعا شكل الشغل معايا كده اهو زي ما احنا شايفين. المكان اللي في المنتصف ده يا بنات انا تشبيكي كله بيكون هنا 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 هنا. المكان اللي في المنتصف ده بيكون مكان مفتوح زي ما احنا شايفين. اذا انتوا حابين ان انتوا تشبكوا في السلاسل نفسها مثلا في ال3 دول او ال3 دول مفيش اي مشكلة، والله هوريكم كمان لو حابين تشبكوا في المكان ده هيكون ازاي. بس كباترون طبعا وحدة، هو مفيش تشبيك في الاماكن دي، لكن شخصيا بحب اعمل شوية تعديلات. عشان ايه؟ في بنات بيحبوا ايه المكان ده يكون مشبوك ومش مفتوح. طيب هنا اشتغلنا اخر عمود، بشتغل سلسلة تمام، واروح للسلاسل اللي عندي هنا في المنتصف، بنزل من تحتها اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة، وبعدها كمان سلسلة، وانزل هنا بقى اعد 1 2 وفي رقم 3 بشغل غرزة حشو. عفوا، ارجع ارتفع سلسلة، اجي للسلاسل اللي بعدها اشبك بمنزلقة سلسلة، واروح بقى اكمل المجموعة بتاعتي زي ما احنا عاوزين بالشكل ده. بصوا هنكون كمان شبكنا الجزء اللي في المنتصف، بس دي حاجة اختياري دي مني انا شخصيا، هي مش موجودة في الباترون، بس انا بفضل ان احنا نشتغلها كده. ونرجع نشبك الجزء ده في سادس غرزة، هنبتدي نشتغلها من هنا ونرجع نشبك مرة في الزاوية. بكمل بقى المربع بتاعي بنفس الطريقة، اني بشتغل فوق كل عمود عمود، وفي الزوايا بشتغل 3 عمود 3 سلسلة بقفلهم ببيكوت من فوق، 3 عمود بلفة. نرجع هنا 3 سلسلة حشو 3 سلسلة، وبكرر بنفس الطريقة حتى نصل الى نهاية المربع. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتي النهاردة أو مربعي النهاردة. أتمنى يكون فكرة سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.